Assalamu alaikum, أنا سميتي رضا الحودي. Je suis né à Saint-Germain-en-Laye en France, à Paris. J'ai 30 ans, j'ai été footballeur amateur dans mon passé et j'ai arrêté le foot et ensuite vu que le foot me manquait, j'ai voulu entrer dans le monde du football, donc j'ai décidé d'être agent de joueur, agent d'entraîneur et je commence mon aventure cette année. وفكرت ندخل في هذه الكرة بالنسبة كاين ما يدار في هذا الميدان الكرة. en plus انا بغيت نجي المغرب والحمد لله شفت المغرب بالنسبة لكرة القدم اللي اون ايفولوسيون. عندنا لو بريزيدون ديالنا سي فوزي القجاع تبارك الله عليه كيعطي واحد القدرة فورت بالنسبة ليفولوسيون دو فوتبول ماروكان. ومن هاد الخدمة ديال سي فوزي القجاع elle m'a motivé باش نجي وحتى انا نعطي un peu de mon expérience في المغرب في نوت بيي بلادنا ونشوفوا عاوتاني ان شاء الله نديروا شي خدمه بروفيسيونيل شي خدمه بروفيسيونيل pour les joueurs, un encadrement عاوتاني بروفيسيونيل شي حاجه زوينه ان شاء الله نتمناو الخير في هذا لو travail. Déjà, pour tout commencer, j'ai commencé en France le كرة القدم. J'ai joué en amateur. J'ai jamais été professionnel. كان عندي الحلم ديالي نولي professionnel. Donc déjà عطاتني باش نجي نتفرج un peu les amateurs هنا في المغرب. الحلم ديالهم هما يدوفيان professionnel. Donc هو الحلم ديالي. Donc automatiquement دري انا الا غيكون معايا وغيسيني professionnel. C'est comme si انا سينيت professionnel. Donc من هنا كاين واحد شي حاجه de l'émotion في الخدمه ما بين الخدمه البليزير ما بين الاخوه ما بين حنا وملاعبي. جي جو ان اماتور وجيت لهنا المغرب واحد 3 سنين لعبت مع اجاكس طنجة. كنسلم سي عبد اللطيف العافيه وكنعطيه لي فيليسيتاسيون بالنسبه لسا نوميناسيون ان طونك بريزيدون دو لا ليغ طنجة الحسيمه تطوان. وكنشكر سي حسن العافيه اللي هو كان لو كوتش ديالي ديك الساعه اللي عطاوني واحد ليكسبيريونس حتى هما 3 سنين في المغرب اللي خلاتني نرجع وندير واحد الخدمه في المغرب. والحمد لله شفنا هاد الكره في المغرب والحمد لله لقيت كاينين الدراري كويريه وكيضيعوا وقتهم وخصهم شي واحد اللي غيدفعهم ويشجعهم في لي بروجي ديالهم في لي زوبجيكتيف باش ما يضيعوش في هاد كره القدم. وغنحاول ان شاء الله ندير المجهود ديالي باش اي كويري يقدر يوصل لواحد المرحله ان شاء الله. المشكل واحد اخاي بين العقليات الملاعبيه بين هما مولفين في واحد لو ريتم ديالهم واحد لا روتين فهمتي. لا روتين بين العقليه ديال الكويريه المغرب مازال لي با اون ايفولوسيون وديك ليفولوسيون بالنسبه لهم هما مازال ما تاقوا في هاد ليفولوسيون هما في عقلهم باقيين ديما شويه معكسين في الراس ديالهم فهمتي. مازال ما كيتيقوا بان كاين ليفولوسيون فهمتي وخصهم يديروا ثقه في نفسهم ويستجهدوا ويترينيو ويزيدوا القدام ويديروا شويه د لا كونفيونس باش ديك الساعه ان شاء الله يكون ليفولوسيون فهمتي ويوصلوا لواحد المرحله اللي يقدروا ما يوصلوهاش في عقلهم ولكن رجليهم تقدر تعطي لهم يوصلوا لديك المرحله. ايوا بالنسبه للتسيير اخاي شويه صعيب في المغرب باش تسير فرقه راه عندهم المعاونات ولكن داكشي مازال ما كافي. سي با انكور لا فوت ديال الجامعه ولا لا فوت ديال السيريين راه لا فوت بالنسبه لا جيستيون ما كاينش لي زونطري بزاف باش يقدروا يسيروا سميتو يسيروا الفراقي حيت عندهم دي ديبلاسمون عندهم الماكله عندهم لي بريم وداكشي ملي كيتكثر عليك سي كومبليكي ا جيري. ان شاء الله كنتمناو دابا بهاد لا فيو ديالي كنشوف سي فوزي القجع خدام في هاد الشيء بزاف وداكشي فايت اون ايفولوسيون وان شاء الله داكشي غيتبدل مع الوقت. خصو شويه د الوقت وان شاء الله داكشي ما غيبقاش ديك المشكل بيننا تسيير وديك المشكل بيننا مادي. ان شاء الله بهاد الخدمه ديال سي فوزي القجع ان شاء الله داكشي ما غيبقاش هادشي هاد المشاكل وان شاء الله غنوصلوا لواحد المرحله بان كره المغرب غتكون كره تسيير بروفيسيونيل وغيكون داكشي ان شاء الله مزيان. بالنسبه لوكيل اللاعبين في المغرب
كاين وكاين في المغرب، كاين كل شيء. كاين ناس بروفيسيونيل تبارك الله عليهم اللي واصلين، كاين ناس اللي كيديروا الشهره بزاف وكيتعرفوا، وكاين ناس اللي خدامين وسكوتين وخدامين، فهمتي تبارك الله عليهم. وكاين وكاين زعما. انا بالنسبه دخلت هذا الدومين بغيت ندخل بقلبي بالنيه ان شاء الله، فهمتي. ودخلت في واحد المومون اللي شويه صعيب، دخلت في كورونا، راه ماشي سهل ويكذب عليك كذاب اخاي. بان زعما دخلتي في هذا الميدان راه خصك تخسر من عندك، فهمتي. راه ضروري اي ميدان دخلتيه في البدايه ديالك خصك تخسر. اذا كاين الخساره، فهمتي. بالنسبه للجهه ديالي كنخسروا، ولكن باش الانسان عاوتاني يدير لي كونتاكت لهنا، حيت لي كونتاكت مهمين بالنسبه لوكيل اللاعبين، فهمتي. والحمد لله، فهمتي. كنتمناو الخير وماشيين بالنيه ديالنا، وكندير بغينا ندير واحد لو طرافاي بروفيسيونيل. ودابا جا شويه صعيب مع كورونا، سي با فاسيل صراحه الله، فهمتي. مي الحمد لله نتمناو خير. تشالنج زوين، فهمتي. في الخدمه تشالنج زوين، شويه العذاب عاوتاني شي شويه، انسان يصبر وان شاء الله نطلبوا الله خير. بعد دابا المشكل جمهور المغرب اخاي راه كيشوفوا بالنسبه ما كيشوفوش وكيل اللاعب اجون جوور، كيشوفوا السمسار، فهمتي. حيت السمسار كاينين دي زاجون حيت كيخدموا ما كيخدموش بروفيسيونيل، هما كيجيو كيطلبوا واحد المقدار باش يديو واحد الدري لواحد فرقه. ابخي الخدمه ديالو كل واحد، فهمتي. حنا ما كنحكموش في الخدمه ديال الواحد، ولكن هكا علاش الناس خلات الناس يقولوا بان اجون جوور توسخات شي شويه بالنسبه للسميه ديالها، حيت فيها التمصير. وهي لا، هي اجون جوور نورمالمون فيها الريسبي ديالها. علاش؟ حيت اجون جوور سا سابيل ان انترميديير هو اللي كيدير كونتاكت ما بين الملاعبي و لو كلوب باش يديروا واحد لا ترانزاكسيون. وهي ماشي سهله، بان هي هاد الخدمه بان واخا هي الي دون لومبر راه صعيبه بزاف، فهمتي. فيها ستريس، فيها ضغط، وفيها لورغانيزاسيون ديالها حتى هي، فهمتي. صعيبه بزاف باش توصل تسيني واحد ملاعبي، راه صعيب بزاف. ولكن فيها عندها القيمه ديالها. بالنسبه لي انا عندها القيمه في اوروبا. اجون جوور راه السيد بان داير واحد الخدمه بروفيسيونيل، كيمشي داكشي ليغال وداكشي كلشي، وزعما فيها عندها القيمه ديالها. ابخي كاينين الناس اللي افكار ديالهم بقات هكا بان هو سمسار، ولكن مع المده ان شاء الله نتمناو داكشي هذا العقل ما يبقاش في الناس، ويشوفوا واحد النظره اخرى بان اجون جوور راه شي حاجه في المستوى ان شاء الله. والحمد لله مزيانه من ديبار، هي مزيانه حيت الحمد لله الدراري باغيين يوصلوا وباغيين يديروا المستقبل ديالهم. راه خصكم تعرفوا بان كويري راه ما كيطورش بزاف، ما عندوش السن بزاف، الى 10 سنين ولا 15 عام في هذا الميدان، وماشي بعد 10 سنين ولا 15 عام اللي غيدير لاباس عليه، اللي يقدر يدير دارو، يقدر يتزوج، يقدر يدير المستقبل ديالو. راه ماشي سهل. اذا خصو يخدم في واحد لا بيريود كورت ومزيانه ويزيد قدام باش يقدر يوصل لواحد المرحله مزيانه باش يقدر يكوفري راسو. حيت موراها خصو يدير واحد لا ريكونفيرسيون بين كل واحد يشوف لو دومين ديالو، حيت الكره ابخي ديك الساعه كتقادا له في رجلو، وديك الساعه خصو يفكر شي حاجه اخرى. ولكن الحمد لله العلاقه مزيانه والدراري طيبين وكيسمعوا لي، والحمد لله نتمناو الخير. والحمد لله اخاي بان العلاقات كاينين، عندنا العلاقات، ولكن باقي خصنا نبينوا بين الخدمه ديالنا، فهمتي. العلاقات كاينه الحمد لله في اوروبا، في الخارج، في المغرب، وحنا كنتمناو كنديروا واحد لو طرافاي بروفيسيونيل. ولو لونسمون راك عارف في الاول ديال البدايه ديال اي حاجه راه صعيبه، بان باش انسان يدير كونفيونس فيك ماشي غير العلاقه، والعلاقه راه خصها الخدمه، ماشي غير خصك تنزل ملاعبيه مزيونين باش هو ديك الساعه لا كونفيونس كتبقى والعلاقه كتطول. ومن العلاقه الاول راه الي سور راه صعيبه شويه، حيت ماشي مضمونه. كاينه العلاقه الحمد لله، ولكن خصني انا ناكد من ديك العلاقه وناكد ديك لا كونفيونس. بالنسبه لي بريزيدون اللي كيديروا لا كونفيونس خصني ناكدها بزاف بالملاعبيه باللي بيرفورمانس ديالهم وبديك لو ترانسفير، ويكونوا قانعين بداكشي باش يقدروا يرجعوا عندي ويطلبوني ملاعبيه ويعجبهم الخدمه ديالي. اخر كلمه اخاي، كنشكروا جميع الناس اللي عاونونا، اللي استفدنا منهم. كنشكروا الرؤساء كاملين ديال الهواة والممتاز اللي استقبلونا من العرايش والفوقي كاملين بهم، الله
عمرها دار كنشكرهم هذا المنبر، كنشكروا المدربين اللي عطاونا الافكار ديالهم، الملاعبيه اللي عطاونا الافكار ديالهم، الرؤساء كاملين حتى هما اللي عطاونا الافكار ديالهم ولي سيتوياسيون ديالهم اللي خلاتنا الحمد لله نستافدوا بزاف د الحاجات منا. وكنتمناو والله خير. راك عارف كاينين دي ماناجور اللي ما وصلوش، اللي تسناو 5 سنين 4 سنين قبل ما يديروا واحد فيتشاخي ديالهم، وحنا الحمد لله نتمناو هذا العام الاول كاع مع كورونا نديروا فيتشاخي ديالنا ان شاء الله ويكون خير ان شاء الله والحمد لله نتمناو الخير.